أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وسقها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصل والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين وبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان وبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان وبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في الشأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان وبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان وبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران وبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام وبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان وبأي آلاء ربكما تكذبان. ذواتا أفنان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما من كل فاكهة زوجان وبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان وبأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان وبأي آلاء ربكما تكذبان. ومن دونهما جنتان وبأي آلاء ربكما تكذبان. مدحضتان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان نضختان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما فاكهة والنخل والرمان وبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان وبأي آلاء ربكما تكذبان. حور مقصورات في الخيام وبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان وبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر وبقري حسان وبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.